شيرين بيوتي تفاجئهم وتكشف عن حماسها، خطوبة جديدة في شلة دبي. شاهدوا المزيد من التفاصيل. البداية بهذا الفيديو مع شيرين بيوتي اللي تفاعلت بمجموعة من الستوريات بالأمس. كانت عم تطبخ، وجهت شيرين رسالة لحمتها. أترككم مع اللقطة. أيضا يذكر أنه الجمهور في هذه الفترة كتير بيربط شيرين مع أسامة مروة، بيشوفوهم ثنائي كتير حلو ولابقين لبعض. خليني اشحنها شوي بعدين بنرجع لكم، بس انه هذا هو الشيء الاكل اللي حاعمل لهم اياه. والله بعرف اطبخ لحماتي حياتي، مشان اذا حتشوف بعدين بعرف اطبخ، نفسي كثير حلو على الاكل، بس ما بحب يعني حدا يعرف هالشيء لانه جدا خاص. ف لما يجي وقت الهي انا وقتها بفرجي مهاراتي، بس هلا لا، هلا بعمل خبز، خبز للكل يعني. رح نبلش هلا بال scones اللي حنعمله. نمر إلى لانا محمد اللي صرحت مؤخرا أنه هي عم تجهز حالها لمناسبة كتير مهمة، البعض بيتوقع أنها خطوبة جديدة في شلة دبي. ولانا ظهرت بالأمس وهي عم تعمل أظافرها.